السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دونك في هذا الفيديو غنشرح لكم الطريقه ديال لاكسي ديال لي زيليف، يعني ديال التلاميذ المنصه ديال التعليم الرقمي ايلر. دونك هادو 4 ديال الحوايج انا كتبتهم هنايا اللي ضروري خصهم يكونوا متوفرين عندي دونك باش نولج لهاد المنصه ديال التعليم الرقمي. دونك اول حاجه هو لوتي، يعني الوسيله باش ندخل لهاد المنصه ديال التعليم الرقمي اللي هو جوجل كروم. يعني هذا واحد المتصفح ديال الانترنت، دونك الا ما عنديش كنتيليشارجيه، دونك كنكتب جوجل كروم في جوجل وكنتيليشارجيه عندي في لو بي سي ديالي. دونك هذا سي ان نافيغاتور انترنت، هو لا بروميير شوز. دوزيام شوز هو لو ليان باش ندخل. هذا لو ليان دونك il est différent d'une école à une autre. دونك من كل مؤسسه عندها لو ليان ديالها، داك الرابط يعني باش كنولج للمنصه. دونك كل واحد ما عندوش داك الرابط دونك يتصل بالاداره ديال المؤسسه دونك باش كتزودكم به. ثالث حاجه هو لو نون ديتيليزاتور، اسم المستخدم ديالي. وهذا اسم المستخدم يعني واخا ما تعطيش لي الاداره ديال المؤسسه دونك يمكن ليا انني نديدويه لراسي او نستنتجو يعني بطريقه جد سهله، اللي هو لو برينون يعني الاسم الشخصي ديال التلميذ ملاصق مع لو نون دو فامي اللي هو الاسم العائلي ديال التلميذ اون فرونسي يعني باللغه الفرنسيه مينيسكول اي سون اسباس، يعني ما يكونوش المساحات البيضاء ما بيناتهم، يعني يكون الاسم الشخصي ملاصق مع الاسم العائلي بالفرنسيه مينيسكول ما كاين حتى شي اسباس بيناتهم. وهنا هما كتبت لكم بعض الامثله، مثلا نبيل فيلالي. دونك لو لوغين شنو هو؟ داك الاسم المستخدم هو نبيل فيلالي بحال هكذا ملاصقه. دونك بالنسبه للاسماء المركبه الا شفتوا معايا هنايا كاين محمد رضا فيلالي، دونك لو لوغين هو محمد رضا فيلالي دونك اتاشي اون فرونسي مينيسكول. رابع حاجه هو لو مود باس ديالي، يعني كلمه السر اللي باش نولج لا بلاتفورم. دونك لو مود باس ديالي هو لا دات دو نيسونس، اي لا دات دو نيسونس افيك هاد لو فورما هذا GG/MM/AAAA. دونك ça veut dire que le jour النهار فاش تزاد التلميذ يعني sur 2 chiffres slash MM يعني لو موا الشهر فاش تزاد التلميذ sur 2 chiffres slash لاني يعني السنه فاش تزاد فيها التلميذ يعني على 4 شيفر. دي زيكزامبل هنايا هانتوما معايا 10 سلاش حتى هي خصني نكتبها، سلاش حتى هي خصني نكتبها 05 سلاش 2010. دونك واخا يكون زايد في شهر 5 كندير 05 ما نكتبش 5 بوحدها. نفس الشيء في النهار وفي اليوم يعني على 2 الارقام والسنه على 4 ديال الارقام. دونك ملي كنكون انستاليت جوجل كروم ديالي دونك ممكن انني نولج ليه يعني كيكون عندي في البيرو اولا في لاباغ دي طاش، وكنجي هنايا كنكتب الرابط ديالي دونك باش نولج لا بلاتفورم. دونك اون فوا جو سوي كونيكتي دونك غيطلع لي لا بروميير فوا اول مره اللي غنتكونيكتا فيها من بعد ما يبقاوش يطلعوا ليا. اول مره غنتكونيكتا غيطلعوا لي هاد لي ميساج هادو دونك كوم كوا راني انفيتي بور بارتيسيبي في هاد لو كور هذا. دونك كيبانوا ليا كاملين لي ماتيغ اللي كنقرا، العربيه، الفرنسيه، الانجليزيه، النشاط العلمي، الفنون التشكيليه. دونك كنكليكي على اكسبتي دونك واحد بواحد حتى كيسالي، وكنعاود نكليكي على اكسبتي دونك واحد بواحد كاملين. فوالا اكسبتي دونك كاملين دونك كاع اللي غيتافيشيو ليا خصني نكليكي فيهم على اكسبتي. فوالا دونك اون فوا اكسبتيتهم كاملين دونك تيولي يبان لي الانترفاس ديالي بحال هكذا. دونك كيبانوا لي هنايا لتحت لي ماتيغ كاملين فرونسي، انجلي، عرب، éducation artistique, éducation islamique, التربيه الاسلاميه، المات اي لي في سيانتيفيك، النشاط العلمي. دونك تيبانوا لي لي ماتيغ ديالي بحال هكذا. دونك هنا عندي واحد لا روبريك مهمه فيها افير. بور لانستون عندي غيان بور لانستون دونك ما عندي حتى شي حاجه افير. من بعد غيبداو يبانوا لي كاع لي دوفوار ديالي هنايا، لي شوز اللي خصني مازال نديرهم، لي تيست، لي شوز اللي اي حاجه ماركه ديال الاستاذ اللي خصني نديرها دونك كتبان لي هنايا. دونك هذه هي السهوله اللي كاينه في لا فيرسيون جديده، هو انه اي حاجه عندي خصني نديرها دونك راه كتبان لي هنايا مع لا كونيكسيون كتبان لي. لي كومونتير ريسون هو تيبان لي التصحيح ديال كاع التمارين اللي درت، جميع الامور اللي درت، لي تيست اللي صيفط لي الاستاذ وجاوبت عليهم ايتترا. دونك كاملين كيبانوا لي هنايا في كومونتير ريسون كيبان لي التصحيح ديال الاستاذ، وهادشي كامل دونك غنشوفوه من بعد في لي فيديو ديتايي ديال كل حاجه. فوالا دونك ابخي دونك كاينه هاد لا روبريك نوت اكونت هنايا دونك كنكليكي عليها، وهذه غنشرح لكم يعني الامور الاول اللي خصني نديرها في اول مره نتكونيكتا. دونك غنمشي لهاد لا روبريك كونت، غنجي هنايا البارامتر. دونك ملي كنجي البارامتر اول حاجه ندير هي انا هنا عندي لادريس ميل ديجا، مي نتوما خصكم تجيو هنايا دير بلوس اجوتي اون ادريس ميل. دونك من الاحسن ندير اون ادريس ميل. علاش؟ باش غتنفعني سي كو اي حاجه جديده كيوصلني ان ايميل دو نوتيفيكاسيون. دونك اي حاجه حطها الاستاذ جديده، عندنا حصه افتراضيه جديده، عندنا ان دوفوار ايتترا، كل حاجه دونك كتجيني لا نوتيفيكاسيون باغ ايميل. دونك انا ديجا عندي لادريس ميل هنايا
مي حتى نتوما تقدروا تجيو هنايا تزيد اجوتي اون ادريس ميل. اللي ما عندوش اون ادريس ميل دونك ما يديرهاش. ابخي دونك يقدر يدير لادريس ميل ديال لي بارون ديالو ايتترا. فوالا دونك من بعد كيمكن ليا نبدل لا لونغ. دونك هنايا لا لونغ ديالي انا باغ ديفو سي الفرونسي. دونك جو بو فينير ايسي كليكي سور موديفي لي بارامتر ونجي وندير لا لونغ ديالي. دونك ندير العربيه مثلا. ها العربيه هي كاينه لتحت. دونك هنا ندير عرب. فوالا جو بو ميتر اجور. نقدر نموديفي المود باس ديالي واخا من الاحسن ما نبدلوش باش نبقى نعقل عليه حيت ديما هو لا دات نيسونس ديالي. ولكن في حاله بغيت نبدلو دونك هنايا كندخل لونسيان مود باس اللي هو لا دات نيسونس ديالي لو نوفو مود باس ولا كونفيرماسيون يعني باش كنتاكد بانه لو مود باس هو لو ميم اللي انا سيسيت. فوالا دونك ملي كنبدل شي انفورماسيون هنايا دونك لا لونغ اولا المود باس ديالي اولا شي حاجه دونك كنجي هنايا وكندير ميتر اجور لي بارامتر دونك باش كيتسجلوا. فوالا دونك انا حيت ما دخلتش المود باس دونك غندير انويل. فوالا دونك هذا بالنسبه لا روبريك كونت. يمكن ليا نجي هنايا ندير الصوره ديالي. دونك كنجي هنايا لهاد البلاصه فين كاينه لا فوتو. هنايا كاين هاد لو ستيلي دونك تنكليكي عليه وندير فورنير اون ايماج. دونك هنايا وكنمشي كنشيرشي اون ايماج ونزيدها. ولا ملي كنكليكي عليها دونك كتطلع ليا لا فينيتر باش نختار اون ايماج. دونك كنختار شي صوره وكنديرها. فوالا دونك سينون جو كليك سور انول. فوالا دونك هذا بوغ لا روبريك بارامتر. من بعد كاينه حتى لا روبريك امبورطونط هي نوتيفيكاسيون. دونك هي باش كنصاوب كاع لي نوتيفيكاسيون اللي انا بغيت نجي. دونك غنرجع لو سيستيم. دونك هنا نشرح لكم بالعربيه. دونك ممكن انني نكون درت الفرونسي دونك راه غتبان بالفرونسي. كيبان لي لي نوتيفيكاسيون كاملين اي حاجه كاينه في لو سيستيم دونك تتبان لي هنايا. وكيمكن ليا دونك نكليكي على هنايا هادي باش يجيني نوتيفيكاسيون باغ ميل. هادي غير باش كتبان ليا في ديك لي شوز افير ولا في لي رابيل. هنا باش كتبان لي في الكالندري ديالي اولا لا ما بغيتهاش توصلني نوتيفيكاسيون دونك كندير هكا. من الاحسن يكون لو ماكسيموم افيك نوتيفيكاسيون كوم كوا فوزيت نوتيفي على اي حاجه كتوقع. فوالا دونك هذا بوغ لا بارتي نوتيفيكاسيون. كاينين جميع الامور كلها كاينه هنايا. دونك كندوز عليهم مره كاملين سورتو لا بروميير فوا لا نتكونيكتا. دونك غنرجع للغه الفرنسيه. فوالا دونك هذا بالنسبه لا روبريك كونت. ملي نبغي نديكونيكتا دونك كنكليك على لو بوطون ديكونيكسيون هنايا. دونك كنجي لهاد كونت كنكليك عليها وكنلقى تحت من السميه ديالي دونك كنلقى لو بوطون ديكونيكسيون دونك باش نديكونيكتا. فوالا دونك باش نرجع لو طابلو دو بور ديالي ها هو لو بوطون هنايا. فريمون ليوتيليزاسيون إلي تري سامبل ديال هاد لا فيرسيون الجديده. هنايا هاد لي كور اللي كيبانوا لي هنايا المواد اللي انا تنقرا دونك تيبانوا لي هنايا. ممكن انني نكليكي على هاد لا روبريك كور كيبانوا لي وحده بوحده. هنا عندي لو كالندري ديالي دونك كندخل كيبانوا لي كاع لي زيفينمون اللي عندنا دونك ديال كاع المواد اللي انا كنقرا. دونك اي حاجه سا كونسيرن الفرونسي راه غتبان ليا بالكري. سا كونسيرن لونغلي غتبان ليا بلورانج ايتترا. دونك كيما هنايا انا عندي ديجا كلكو زيفينمون ايتترا. دونك ديال الفرونسي راه بانوا بالكري. وكل واحد راه غيبانوا عنده لي كولور ديفيرامون دونك ماشي لي ميم كولور بور تو الموند. فوالا دونك هنايا ممكن انني باش نعرف مثلا اليوم لو 7 سبتمبر ممكن غيبان ليا شنو عندنا لو 7 سبتمبر ايتترا. دونك تبين ليا باش كتفكرني في جميع الامور اللي خصني نديرها. باغ كونطخ كاين هنايا لو موديل بوات دو ريسبسيون. هذا سي بور كومونيكي يعني بور كومونيكي كو سي سوا افيك لادمينستراسيون دو ليكول ولا كومونيكي افيك لي زونسينيون. دونك كنجي هنايا كندير ان نوفو ميساج. دونك الا بغيت نصيفط ان ميساج ايتترا. دونك هذا غادي نديرهم في دي فيديو ديتايي كل حاجه بوحدها. فوالا دونك غادي ندخل ان اكزومبل دان كور. مثلا غندخل بروميير اني فرونسي. دونك انا تلميذ في لا بروميير اني بريمير. داكشي علاش دونك عطيني البروميير اني بريمير فرونسي. دونك بالنسبه مثلا تروازيام اني بريمير راه غتبان ليا 3 ا او بي فرونسي ولا عرب ولا كذا. دونك ملي كندخل دونك كاين بزاف ديال الامور. كاين مثلا لي زانونس هما الاخبارات اللي كيصيفط مع الاستاذ. كاين لي دوفوار دونك هما لي دوفوار دونك اي حاجه واجب منزلي دونك عطانا الاستاذ دونك راه تيبان لنا هنايا. كاين تو سكي ديسكوسيون يعني واحد لو تشات اون جروب يعني حتى هما تيبان لي هنايا. سورتو الاستاذ يقدر يلونسي لنا دي تيماتيك ندخلو نشوفوهم ونهضروا عليهم مجموعين ايتترا. هنا في لا روبريك نوت دونك كيبان ليا لي نوت ديالي ديال كاع لي دوفوار اللي تحطوا في لا بلاتفورم اولا اي حاجه دونك دارت دونك تتبان ليا هنايا لا نوت ديالي بحال دابا هاد لو دوفوار انا ما درتوش دونك سينو غتبان ليا لا نوت هنا لي تيست ايتترا. لا روبريك بيرسون دونك تيبان ليا فيها دونك الناس اللي هما معايا في لو كور.
التلامذ او لي بروف. في لا روبريك باج دونك تيبان ليا تو سكي فيديو محطوط هنايا في لا بلاتفورم، دونك كليان كليكي على اي فيديو نشوفها. لي فيشي دونك تيبان ليا تو سكي فيشي دونك دوكيومون حاطو لنا الاستاذ. بروغرام دونك فيها ان ريزومي ديجا تيكون الفوق دونك واحد لو مو داكوي ديال لو بروف، دونك كل استاذ دونك تيكون كاتب واحد المقدمه على الماده اللي تيقري والمستوى اللي تيقري، ولتحت كيبان ليا واحد الريكابيتولاتيف ديال كاع الامور اللي هي دازت اولا اللي جايه يعني في المستقبل. لي تيست هما لي تيست لي كويز يعني لي كيو سي ام اللي كيحط لنا البروف، دونك تما تيبان لي هنايا. لا بارتي موديول دونك تيبان ليا المواد اللي انا تنقرا، دونك وسط اللغه الفرنسيه مثلا عندي لا روبريك رابيل جينيرو دونك ما فيها والو، مثلا كوبي ديكتي عندي فيها جوج ديال الامور ممكن كليكي بور لي كونسلتي، ليكسبرسيون اورال، ليكريتور ايتترا. دونك كل كومبوزونت ولا كل ماتيير بوحدها محطوطه، يعني هنايا وسط الفرونسي مثلا البروف قالنا راجعوا ليكسبرسيون اورال، دونك غنمشي هنا ليكسبرسيون اورال وغنلقى لو كونتوني ديال ليكسبرسيون اورال. ممكن انني نسد هادو دونك باش كيتجمعوا هكذا وكنمشي غير اللي انا بغيت نراجع. لي سيونس فيرتويال يعني الحصص الافتراضيه، دونك كيبان لي هنايا الا كاينه شي حصه دونك كتبان لي باش نولج ليها. دونك هاد الامور هادي غتكون اون ديتاي في دي فيديو ديتايي كل حاجه لا فيديو ديالها بوحدها. اي جو سويت بون كوراج.